السلام عليكم اخوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كلكم كتعرفوا هذا السيد، هذا هو نور الدين الشينوي. هذا السيد كنا كنعرفوه في الفيديوهات القصيرة، كان كيهز جوج بوطات ويجري بيهم، كيهز طبله وكيجري بيهم، كان كيوصل واحد ال message بالنسبة للوالدين مع الابناء، بالنسبة للحكومة وكذا. المهم كيوصل ال message بطريقته، الله يعاونو. السيد sportif، كيتريني، مهلي في راسو، ما خاصو حتى شي خير. ولكن مؤخرا بدا كيشوفو فيديوهات صحتو طاحت، وإلا مشات الصحة مشى كلشي، وإلا تبعك بنادم عمرك ما تطفرها، ولا تبعك حراس راه ما عمرك ما تطفرها في حياتك. صراحة الله، اش بغيتو عند هذا الراجل؟ هذا الراجل مسكين كيقول راه سحروا ليه في الماكلة، وكاين اللي كيقول راه سحروا ليه في سميتو، في راه كلا ماكلة الزنقة، وشاف التصاور ديالو مسحوره، لقاهم فيهم السحور. والله اعلم اخوتي، والبشر صعيب هاد الزمان، الثقة ما بقاتش. شتي الثقة ما بقاتش. دير الثقة، ما تاكل حتى مع شي واحد. دير الماكلة راسك وكولها وحضي راسك من يدك. تي راه الثقة ما بقاتش في البشر، البشر حاسدك على والو. المهم اخوتي، هاد السيد كما قلت لكم صحته مشات مرة، طاحت في خطره، سبحان الله العظيم. الابتلاء ملي كتوقع لك شي حاجة وكطيح كتقول الحمد لله يا ربي، وكلشي غادي يفوت ان شاء الله، كلشي يولي هو هذاك. كما كتشوفوا خوتي، هاد السيد كان مهلي في راسو، كان قدوة للشباب، كان كينصح بزاف ديال الناس ما يتعاطاوش المخدرات ويلعبوا الرياضة والتحديات. ولكن قدر الله ما شاء. مع البشر كحل الراس، ما غاديش يخليك هاني. ما نعرف اش بغاو عنده السيد، السيد بعيد عليهم. اش بغيتوه؟ حستو على فيديوهات، نوضو حتى نتوما ديروا les فيديوهات، حتى نتوما نوضو ديروا شي حاجة اللي غتنفعكم. ها ديروا les فيديوهات، جبدوا من الفلوس، سيروا اليوتيوب جبدوا من الفلوس، سيروا الفيسبوك جبدوا من الفلوس. علاش غتبقاو تابعين ديك السيد؟ علاش غتبقاو تابعين بنادم؟ ماشي شغلكم فيه. كل واحد الله يعاونو، كل واحد الله يجيب ليه التيسير. نمشي ندير السحور انا، نمشي نخلص الفقيه ولا شي واحد ندير السحور باش نحطم واحد الانسان او لا باش بغينا واحد الانسان. ما عندكش واحد الايمان وما تيقش في الله سبحانه وتعالى، هو اللي كيرزق، هو اللي كيعطي. تقدر يعطيك انت من غدا وتقدر يحيد لك داكشي اللي عندك. ثق في الله وربي عمره ما يخيبك. هادشي اللي كاين اخوتي. واياك تظلم شي واحد، غتظلم ظلمات. داكشي اللي درتي اللي غيدار ليك، كيما تودين تودان. درتي شي حاجة لشي واحد، تعديتي على شي واحد، راه غيجيب الله اللي غيتعدى عليك في الدنيا ماشي حتى في الاخره. المهم ديروا اللي عجبكم، هذا message دايز.